السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بنوريكم طريقة صنع راديو فيكسر راديو. طريقة بسيطة جدا، ما تاخذ منك وقت كمان زيادة، كلها ساعة على بعضها وأكثر. فقط أول شيء تحتاج سلك نحاس 0.3 ملي أو أكثر أو أسمك بشوية، أنا عندي مرة رقيق. تحتاجون نحاس تلفونه على يعني عمود كذا أو تلفونه على قطعة خشب، كرتون عادي. فالميزة ان في اللف لازم تكون دقيق، زي هذا اللف عادي، هذا ماخذ معايا دقيقة واحدة او اقل من دقيقة. هنا اللف 3 ساعات ماخذ معايا، زي ما انتم شايفين هنا كيف شكله مفرق، حتى انه عندي هنا انفتح اللف. بس هنا زي ما تشوفون كلها واحد، هي الفراغات بينها بسيطة جدا لا تكاد ترى. فهذا هو اللف الصحيح. تحتاجون دبابيس، وتحتاجون مشبك ورق عادي عشان تثبتونه، مع مشرط، يعني هذا النوع من المشرط اللي عند الحلاقين، او الاحسن منه هذا النوع، هذا النوع العادي، المشرط العادي. هذا المشرط تاخذه تحطه على النار مدة تقريبا نص ساعة حتى ما يصير لونه احمر ويمسك طبقة سوداء. هذه الطبقة هي اللي تحول الموجات، هي اللي تغير القنوات، وهي تعطيك كهرومغناطيسية في الصوت. وتحتاجون ايضا على مدخل سماعات عادي زي ما انتم شايفين، مع اوديو، هذا اسمه اوديو. هذا الاوديو تحصلونه في عند المحلات التصليح الكهربائية كذا، اوديو. هذا ميزته، هذا الاوديو هو اللي يحول الموجات الصوتية، موجات الكهرومغناطيسية لموجات صوتية، فممتاز جدا، هو يوضح الصوت. وتحتاجون سماعات فقط، هذه الاشياء. راح تستفسرون عن القلم. القلم ميزته انه سيفتي، امان. لما تشغل الراديو تحط يدك على هذه على طول راح يطفي الراديو، اما مع القلم كذا ما راح يطفي معك الراديو، وراح يظل يغير قنوات وكذا. ابرة، حاول انك تدخل الابرة في القلم مكان عند الفحمة، هو الرصاص، عند الرصاص، عشان يعطيك ينقل موجات للسماعة وتسمع صوت. طبعا هنا زي ما انتم شايفين هنا توصيلة اسمها جراوند للأرض، توصيلة للأرض. للأسف في السعودية في المملكة ما في توصيلات أرضية، الحين بوريكم ايش معنى التوصيل الأرضي. وهنا اريال، هنا سلك من هذا طالع كذا للاريال، من الاريال للأوديو، من الأوديو جاي للسيفتي بين والمشرط للسماعة، وهنا على طول كذا للجراوند للسماعة، ما في أي شيء بينهم، فقط توصيلات. السلك الأرضي، الحين نوريكم هو ايش هو السلك الأرضي المقصود به في السعودية. للأسف ما يشتغل، فعشان كذا راح تستخدمون هذا في أي وقت، تقدر تستخدمون هذا الراديو. فقط انك تدخل سلك نحاس يكون مثل هذا لكن أسمك منه تقريبا، حاول انك تاخذ سمك ممتاز جدا. تحطون على عمق شبرين تحت الأرض أو 3 أشبار تحت الأرض. هذا هو الأرضي، هذا هو. طبعا بلا كهرباء، لو كان موجود كان فيها كهرباء خفيفة جدا، ولما أشبكه هنا ما يشتغل، زي ما الحين بوريكم إنه ما في له كهرباء. السلك دخلناه هنا، إذا دخلنا السلك هنا الآن في كهرباء، لكن لما ندخله هنا ما في كهرباء نهائيا، ما في كهرباء، لأنه هذا يسمى سلك أرضي. هنا أيضا تعال نقرب، ما في كهرباء، فقط هنا وشغال اللمبة، المحول شغال. بنوريكم الحين تشغيل، لكن بشغلها على البطارية. طبعا نهاية عن البطارية يعطيك تشوش بدون صوت واضح، ما راح يجيب لك موجات، فقط تشوش في تشوش، ويمكن يعطيك موجات حسب ما كنت مركب 4 بطاريات مع بعض، اعطاني موجة لكن خفيفة جدا، ما تستفيد ولا تفهم منها شيء. ثواني فقط وتكون جاهزة، وبنسمعكم الصوت. اي استفسار ما فهمتوا شيء منها راجعوني على المقطع، عندي الكيك تحت، بحط الكيك حقي وتراجعوني فيه. بس حطيت السماعات عند المايك حق الجوال. الحين بنسمعكم زي ما انتم شايفين كل التوصيلات هنا.
طبعا حاب اقول لكم نقطه اخيره، انتبهوا الاقطاب في الاوديو، لان الاوديو اذا عكست القطب من هذا لهذا ما راح يشتغل، اذا جبت هذا لهنا راح يشتغل. فحاول انك تعكس الاقطاب، مرات ما يعطيك صوت واضح بسبب الاوديو. اذا وصل الحين صوت، انا خلينا نعكس الاقطاب اذا ما كان في صوت. اذا كان في صوت كويس ان شاء الله يكون في صوت واضح. طبعا هذا الصوت من هنا تغير القنوات الموجة. طبعا اذا كان في صوت قوي موجة كان راح يشبك على طول تسمعون الصوت. انا هنا سمعت اذاعة القرآن والف الف اف ام نفسها طلعت في جدة موجود. فان شاء الله تعجبكم. اي استفسار واي شيء موجود تبغونه عندي الكيك. فهذا مخطط صغير رسمته عشان توضيح الرسم يعني. اريال نفس التوصيلة. الاوديو اسم الاوديو، تروح عند المحل واعطيني اوديو 1N43. مشرط اللي هو هذا القلم طريقة. هنا السماعة، هنا مدخل السماعة، هنا الجراوند الارضي، هنا الملف السلكي. طبعا هذه هي المشابك اللي هي هذه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله يكون عاجبكم. لا تنسوا لايك، واي استفسار يعني تعلقون على المقطع او تراجعوني على الكيك وان شاء الله بفيدكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.